الترويض لازم يكون الطير صغير 1 إلى 5 شهور، تعامل يومي، أكل من اليد، استخدام كلمات ثابتة. الكلام الذكور أذكى في الكلام، تدريب على كلمات بسيطة، لازم تكرار ونبرة واضحة. الساعة 3. الملل، الطير يزهق بسرعة، غير مكان اللعب، علق مرايا أو ألعاب خشب العدوانية بتحصل وقت التزاوج أو تغير في المكان، مهمة ما تزعج الطير فجأة.